المهم هذه خريطة المعادن في المغرب. حنا كنقلبو دابا على الذهب or. شوف شحال ديال المعادن عندنا، هادشي راه كتير بزاف ديال المعادن اللي كيتوفر عليها المغرب. شو l'antimoine، l'argent، argile، brytine، béryllium، calcaire، marne، carbone، chrome، cobalt، ال cuivre، l'étain، ال fer. شوفو ال fer شحال فيه عندنا. ال fer نقلبو على ال fer ولا النحاس، ال cuivre. Connexion، ال cuivre والفضة. حيد عليا اخويا l'argent، حيد عليا ال fer، حيد عليا ال cuivre. كيبقى لنا هنا l'or. نقلبو على l'or وغنحيدو l'or، نعاودو نردو. المهم هادو الأماكن اللي فيها l'or في المغرب. الشركات اللي شادة or، Tulor de l'or، Malachite، chalcopyrite، كلان طان طان طان. هادو اسماء الشركات. هادو الأماكن اللي فيها الذهب في المغرب، اللي فيها مناجم الذهب. Carte des gisements minéraux du Maroc. شي الأماكن. ونجيو حتى لهنا. فين هي؟ فين هي؟ فين هي؟ نرجعو شوية. طان طان طان. هادو أماكن كاملة فيها الذهب في المغرب، وفيها كل وحدة شحال كتخرج لك في العام ديال ال tonnage. عندنا هاد المنطقة هادي كيدو متويزكان substance، هادشي بالعبار ديالهم. Association arséno-pyrite aurifère blende، élément principal Maroc. طان فليون normal sèche nature طان طان طان. المهم هادشي قرايه ديالهم. بني ملال، زياد بني ملال. الشركة غالين blende طان طان طان. البلايص كاملين فيهم الذهب. وإلا جينا ودرنا هكا ودرنا هكا ودرنا هكا ودرنا هكا، كاع المعادن غادي نقلبو نشوفو كاع الأماكن، نشوفو كاع المعادن في المغرب فين كاين. واش هادشي ما كنشوفوهش ولا؟ كاع المعادن نجمعو هنا، كاع المعادن ها هما هادو معادن كاملين اللي كنتوفرو عليهم في المغرب. اش هادشي ديروهم حنا كاملين rechercher على كاع المعادن اللي فيهم معادن اللي ما كنعرفوهمش حنايا. ال plomb، الرصاص، ال zircon، التيتان، اليورانيوم. واو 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 يورانيوم. و سيرو بحثو الزنك et autres، سيرو بحثو على اليورانيوم. هادو راه اماكن المعادن في المغرب، معادن في المغرب. شتو شحال ديال المعادن؟ هادو كاع المناطق اللي فيهم معادن في المغرب، وهادو كاع المعادن اللي عندنا في المغرب. اللائحة طويلة، ومن يهمه الأمر غيدخل الوزارة يدير mem.gov.ma/r/page/index.htm، روابط موضعية، ويدخل خريطة المكامن المعدنية بالمغرب. قلبوا شوية على راسكم، قلبوا شوية على. شنو كاين في بلادكم. هاي خريطة المكامن المعدنية بالمغرب، والسلام.